اعطيني سبانه 16. اي يابا، سبانة 16، سبانة 16، سبانة 16، سبانة 16، سبانة 16. اي هاي اكيد 16، هاي سبانة 16 يابا. لك هاي 16، هاي 8، امشي. ليش صيح عليه؟ لك انت بيصير براسك طول عمرك شالع قلبي. بس يصيح، بس يصيح، بس يصيح. هاي ايش بيك ولك؟ حسكم واصل لراس الشارع. هذا الرجل ما ينشغل وياه. لا يا ما تستحي ولك، موش عيب عليك الا انت طول عمرك لسانك اعوج. سمعت ابنك يا جاسم؟ سمعته؟ موش اقول لك هذا ابنك ما ميدب وما مربى، تقول لي لا خطيه تحمليه. هلا بالشباب، مبين عليكم مكان السمك. شلون عرفت؟ مبين من وقفتكم، من نظرتكم للسمك، انا اعرف. باللي بلا زحمة عليك، شلون سعر السمك عندك؟ لا تسأل على السعر، قول كم واحدة اطلع لكم؟ لا مو احنا. ليش؟ ما عجبكم؟ عندي غيرهن. هسه اكلنا. لازم اكلتوا يم حسوني السماج، هذا جيراني اعرفه، خوش سمك عنده. لا احنا اكلنا يم فالح ابو العنبر. انا عرفت شكولكم مو اكل السمك. يلا يلا بالله نروح. على كيفك عمي، فدول عينك، انت ما سامع المثل اللي يقول النفس وما تشتهي؟ احنا مسوين جدول بالاسبوع، يعني اول يومين ناكل سمك، يومين ناكل ثمن ومرق، يومين ناكل مشويات، يم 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 يم، واليوم الاخير ناكل بيه فلافل. جميل. على مود نحافظ على نيولولوك مالتنا هي الرشاقه. شو انا ما شايفكم قبل، وين كنتوا تاكلون سمك؟ عمي اذا اشوفهم قدامك ترى احنا صيادين سمك. طبعا ذاك اليوم انا ياصدنا كوسج وعفنا على الجرف لين ما حد يشيله. اهلا وسهلا، انا عرفتكم من وقفتكم، عرفتكم صيادين سمك. تعالوا تعالوا نضيفكم هسه. اشتم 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 ريحه الشوي، مو طبيعي سمك. انت ما تقول لي ايش ورطتنا؟ احنا وين نعرف نصيد سمك؟ سويت صيادين سمك، انا حياتي كلها مشايل شص صش. لك اسمه شص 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 سش. بس ما راح يجي عندك، اسكت. بس اقول اعض لساني. ناكل بعدين نسولف. ايش ما شفت اليوم مرتنا مرتنا. هاي احلى سمكة، نوق هالحلوم مال صيادين سمك، العافية. وداعتك الا املي هاي الاحواض مالتك سمك قطان وبني وحتى زبيدي بعد. ورده تهنوا بالاكل ومن تخلصون نتفاهم على الشغل. لك يلا بلش اكل واندعيلي. رمضان لك انا كلش خايف ونفسي انسدت. انت اكل وخلي الباقي علي، بس ها دير بالك ان العظام خاف يوقف عظمه بزردومك وصير شوية زلمة. صير زلمة على اساس انت شلون زلمة؟ صدق يمه عيد. اي يمه وداعتك، قابل الشاقة وياك، هسه كنا يم التاجر وكنا عنده سمك. الله اشتم ريحه الزفر. يمه وك هذا صدق سمك. وداعا ايها الفقر يمه وداعتك، اذا ما دللش دلال الله لبسك هذا كله هنا بتوت ذهب ومحابس. يوم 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 يوم، مو بس هاي، يوميا وكلة شكل، يوم سمك، يوم دجاج، يوم فواكه، يوم شوربة خضار، يوم فلافل. يا ربي الحمد لله والشكر على نعمتك ربي. يمه عيد مو تنسى اخوك رمضان. ها يمه شلون تقبلين عوفه؟ هذا صديقي واخوي، واصلا هو كان وياي يم التاجر. انا عرفت ابني راح يصير براسه خير، اروح على ام رمضان وابشرها. لا يوم لا تتعبين نفسك، هو رمضان راح يبشرها. لا يمه لا، اني اروح بنفسي وابشرها لام رمضان. اي هسه يراد اغراض ما صيد ما سمك. سوى السمك شلون ينصاد؟ لك الله اكبر، صيد السمكة. راح اصير تاجر ما سمك. على كيفك عيني على كيفك، قابل احنا زواج؟ شنو؟ شكو؟ هاي السمكة فاتت من يم الشص مالي، ولو ما انت كان اني صدتها. اي هاي السمكة مالتي. هاي شبيك رمضان؟ قابل السمكة تفتهم؟ لو تريد تشاقه وتضحك. ما له شقه وياك، ذبل السمكة. ليش اذبها؟ هاي مالتي انا صدتها. قلت لك عوف السمكة ترى تصير مو زينة. ليش رمضان؟ لان انا قلت لها لامي اليوم الغدا سمك. لا هاي مالتي. دا اقول لك مالتي. لك عمي رمضان هاي السمكة مالتي. لك عمري لك السمكة مالتي. يمه يمه اسم الله الرحمن، ايش بيكون يدي؟ هايون حلم الصيد السمكة. ان شاء الله خير وليدي، ان شاء الله خير. باكر ان شاء الله تصيدون والله يوفقكم انت واخيك رمضان. بس يوم هذا رمضان جيت عليه يقول هاي السمكة لي. ليش يمه يريدها؟ يقول امي تريد تاكل سمك. ليش امه تريد تاكل سمك واحنا ما عندنا حلوق تعرف تاكل السمك؟ بس انا ما خليته ياخذها يوم. زين سويت، انا باكر رح اروح لها وارزلها واشوفها منو اللي يعرف ياكل سمك، اني لو هي. ليه نسوي مشاكل يوم؟ نتقاسمها بالنص احسن. زهرة اقعدي فات الوقت على الولد. كل يا الطارق ومحل حمد قعدي. قعدت. وهذا حمود هم قعدي، خليه يروح يم ابو البوريات، قال اريده يجيني من الصبح. قعدتك ما نمت البارحة الليل كله، الوكلاني ياكل. غير يشوف خديداتك حلوات ويقرصن البن. اسكت لحد يسمعك، منين اللي حلا عمي كبرت. اي مو بعد وقت، والله هذا البق ما خلاني انام ولا اغمض عيني. ليش هو انا قدرت انام؟ يلا قومي ليجي ابويا هم ياخذ له فصل صياح ويانا. أوف. تريد الصدق حمد، انا اختنقت من هذا المكان. هدر راح نبقى هنا، المكان خنقنا خنق. قابل انت غشيمه، هو ابويا لو ما يساعدنا بالمصروف كان وين نروح؟ يما عاتكة دقعدي حبيبه، اقعدي يما فور الحليب وريقيهم، لا تخلينهم يطلعون بلا ريوق، ترى النهار طويل. اي عمه اجيت. حمود دكاف انت ما تشبع نوم؟ يلا قوم، ابوي يقول خليه يقوم يطلع على باب الله، بسرعة قوم. لك تحت الرقي قول حمود كاس النار وبراسي احسه مثل الطبل. يلا حمود يلا دكافي عاد يا اخي، ما معقولة اول ما تشيل راسك من المخدة تكذب. يلا قوم. طارق ما ادري ايش بيه طارق، اشو قاعد تفتر الدنيا بيه. طارق علي، طارق الزمني. والله انت اكبر كذاب. ليش طروقي؟ ليش تعوفني؟ مو انا اخوك حمودي. يلا يمه يا عاتكة هم رويحتك، الوليدات تاخروا وزلمتك اليوم عنده شروه مال هدوم مال نسوان. اي سودة علي. اي كل ذيك اللهطة وسهر الليالي وجيب الشهادة وودي الشهادة، تالي تبيع هدوم مال نسوان. محمود المشكور. شو يسوي يا عمه؟ احسن من قعدة البيت، ومثل ما يقولون بالحركة بركة. يلا روح، انا تاخرت وشوارع هسه كلها ازدحامات. ابني تريق وروح. يا بالكل يعود تريق. يلا في مال الله. الله وياك، دير بالك على نفسك. هاي ايش بيك تطوطح؟ يابا ما ادري ايش بيه، اشو ما اقدر افتح عيوني. هو انت يا يوم قدرت تفتح عيونك؟ وليدي ما تشوف حالنا، انت لازم تتحزى من نفسك، ترى اذا ما تتحزى من نفسك ما حد يتحزى وياك. يابا هو هسه صار رجال، وعيب على شاربه واحد يقول له انت بطال ويصرف عليه. يا صياد السمك صد لي بنيه وني، لا شبوط احسن، لو زبيدي لو قطان لو اي شيء كان. لك عيد، يلا تاخرنا. وهاي السنارات اخذناها من ابو المحل، وابو المحل دخل شريك ويانا لان ما عندنا فلوسين. هاي مرتبناها. ايه اليوم كله بني، واذا ماكو بني شبوط، واذا ماكو زبيدي. زبيدي. شكو عيد خبصتنا. شكو شبيك مخبوش؟ يابا غير نحجز مكان على الشاط. وهذا الشط ايش كبره ايش قده؟ ما نلقى ابو كامبي؟ يا ويل يا ويل، انت ليش قشمر؟ السمك هسه ميت من الجوع، اذا ما نروح ننطيه اكل راح يزعل ويروح لبيتهم. جبت اغراض الصيد؟ كل شيء جاهز، لك انت بس فضني. هلا صباح الخير رمضان. صباح الخير خاله. سمعوني اثنيناتكم، هاي ثلاث قواني، قونيه السمك الكبار وقونيه السمك الصغار، واريد القونيه الثالثة تترسل اياها سمك لحد عينها، حتى شنو؟ اوزعها لوجه الله تعالى. اي صار يما دليلي هاي كان جبتي لنا قونيه، خاف نصيد لنا حوت منا من هنا، راح نترس نترس الك، نلضم هاللضم ما نخلي سمك بالشط. عافية عافية بابن السبع عيودي. خاله معيد، انا اتفقت ويا ابو حاضر السمك لازم امني الحوض ماله، هاي القواني ما تكفي. يلا عيد دفضني عاد، السمك راح يحل من الدوام. هلا طارق. اهلا وصال. ايش بيك طارق؟ اقول لك وصال، هذا شبيه همام وياك؟ لاحظتك متنرفزه من عنده. لا حبيبي، هذا واحد فضولي وما راح يقدر يثيرني ابدا. تعرفين اني ممكن ارده، بس اني الحقيقة ما اريد، يعني ما اريد يشعر باهميته. لا حبيبي، ما يستوجب هذا الشيء، اصلا هذا معروف بالكلية، حتى يسمونه الفقاعه، واحنا ما نريد تنفجر هاي الفقاعه لان ما نعرف هو شنو. بس عوفنا من هذا الموضوع، شلونك انت؟ العفو بابا. احكي. اقدر اسالك سؤال؟ خو ما تزعل. اكيد سؤالك يزعل وتخاف تسال. يعني مو كلش يزعل. خلينا نسمع، يلا سولف. يابا هذا راح اروح اشتغل همه همات مثل ذاك كله يعني بوكسيات وعصبيين ايدهم مراجيات. هو انت جاي تنطي مجال لاستاذك ما يصير عصبي؟ منو بيهم ما فتيته مرارته وخليته يدق على راسه وراس الخلفوه؟ بابا اذا هو حيل عصبي انا شو اسوي له؟ يعجبني فد يوم اشغلك بمكان واسمع استاذك يمدح بيك. ابني اني ما دايم لك، لازم تلزم بيدك صنعه، مهنة تعتمد بيها على نفسك. وتاكل خبزه حلال. شوف اني اشتغل من الصبح لليل، اشتغل تيتي بالقطار، واشتغل سايق تاكسي، ودورات اضرب اوبر. يلا يا ابني روح، استاذك دا ينتظرك، قال خل يجيني من الصبح. مع السلامة بابا. اختي الله يخليك، قابل تسبينا العنب الاسود؟ ترى انا ما اقصد شيء بكلامي. لا خطيه على نيتك، انت شو عليك؟ خسري نحيل مو نحيل، مو عيب عليك؟ اختي ارجوك بس افهمي، ترى انا الكلام اللي حكيته ما بي غزل، بس قلت لك الخصر اللي ترديه ضيق. لعد ما ماتش ما ادري خصري نحيل. هسه انا شو علي نحيل مستطيل؟ ها شلون ورطة اليوم؟ ابيا وجه مصبح. ليش يمه؟ لازم تضايقت، تريد تاخذ راحتك، بس مو وياي، افتهمت لو لا؟ انا ام عندليب، واسال السوق كله علي، يقولوا لك منو ام عندليب. خير يا جماعة، شكو من الصباحيات؟ تعال عيني ابو تحسين، تعال تعال وفهم الاخت. يا اخي كفرت وقلت لها هذا الفستان خسره زين عليك، طلعت غازل وعندي في الفؤاد لوعة. اي حقها الاخت. شلون حقها يا معود؟ مثل ما قلت لك حقها، ما دا اشوفها مرة كاملة ومعدله. اختي عذريه، هو هم شوية عنده مشكلة ودايخ بيها، بس ترى هو خوش ولد وما عنده اذيه على الناس، حس بيها علي. اي خليه يعرف وزنه منا وهيجي، وانا لخاطرك راح اسكت واسوي نفسي كل شيء ما سمعت. هاي من طلعت لك صفح؟ غير حظي جابها يا ابو تحسين، وهي هاي اني كلش حذر منها. ترى السوق مليان هيك نماذج، دير بالك منهن، وكلامك ابقى احسب بيه 100 مرة قبل لا تسمح له يطلع. هسه انا شفتهم وابي ادرس على الزبون. عمي يا بياع السمك، عمي يا بياع السمك، قل لي سمك بيش، قل لي. هذول برحي اشوف شايلين قواني وعود مع الصيد. اوه يا امان، باوع منو اجى؟ حمود النقصه. ها شباب اليوم طالعين سفره؟ ها لا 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 مو سفره. على رمضان جنة. جنة كل شيء معته ولا قلت له. باوع لك حمود، اذا تريد تبوق لساني هاي قطنه وشيلها من اذنك. العفو انا مخاف، قلت رايدين مساعدة. لا لا اشكرك، ضامك الوقت العوزه. يلا رمضان خل نروح للسمك قبل لا يخلص. ها؟ شو انت حكيت؟ شفت السمك؟ ايش بيك؟ ايش قلت؟ السمك بيها شيء؟ كلمة سمك؟ يعني تمشي امشي امشي كل شيء ماكو. يلا امشي. اجل الحقهم، اشوف دول وين رايحين؟ الله الله يا بغداد الجميلة، الله يا بغداد الحبيبة، الله. Good morning، good evening، الوقت متشابه، صباح الخير او مساء الخير، شنو تحب شو تقول؟ مساء الخير وصباح الخير. يا فتاح يا رزاق يا مسهل الارزاق، عوف الزمن وقل لي وين تريد. حقيقة أنا لحد لما محدد المكان لحد الآن، مثل ما تعرف صار لي 20 سنة أنا بالخارج وما جاي اللي هنا أبد، فرحت البيت أم سلوى ما لقيتهم، رحت البيت أبو كمال هم ما لقيتهم، فقلت أروح لأم ربيعة بلكي ألقاهم. وهذا وين صاير بيت أم ربيعة إن شاء الله؟ أنا عندي خريطة طريق نمشي عليها. أخاف تخليني أفتر مثل مصرع. بكروتك، إي قابل راح أخليك على لحم بطنك. يلا دليني الخريطة مالتك. توكل توكل أخي. خيو يم حمد. صباح الخير خي ام حمد. صباح النور بعد بيتي. شلونك؟ الله يسلمك الحمد لله. تفضلي تفضلي. لا لا خيه، لا مو مال قعدة. اليوم ابني عيد اشتغل بالسمك. وقلت اريد اوزع فد 3 4 سمكات مشوية زينة ليش كم جيران هنا. اي هاي من الزينات. والمطلوب مني شنو هي؟ المطلوب خي ام حمد اريد الشوايه مالتكم. ومن ارجع لك اياها ارجع لك وياها بالنية مربربه هيجي ومشويه. خوش، هسه اجيب لك الشوايه واجي. دول عينك. بعد منو؟ المن انطي؟ شلونك ام عيد؟ هلا هلا ابو صادق. اقول لك ابو صادق اليوم لا تطبخون شي على الغداء. رايح للسوق اشتري سلق، مشتري دولمه. لا عيني لا، اجلها ابو صادق، اليوم راح اجيب لكم سمك مشوي على الغداء، لان ابني عيد فدوى العينة والطوله عيودي صار تاجر مال سمك. مثل ما تعرفون يا اخوان، الضحك بلا سبب ترى من قلة الادب، والضحكه عبارة عن مشاعر واحاسيس مبرمجه بداخلنا، بس للاسف احنا من الشعوب اللي خافت من الضحكة وسمحت الجحافل الكآبة تترسب فوقنا. والنكته يا اخوان، هسه احكي لكم على النكتة لا تنسوها. النكتة عبارة عن كبسولة حيوية فاقت على كل المضادات الحيوية اللي موجودة واللي اكتشفوها. هسه شنو؟ اضحك تنجو، وهذا هو شعاري بالحياة. زين يا ابو فرح الورده، اذا الواحد دور بداخله وما لقى الضحكة شو يسوي؟ عزيزتي سعاد، اللي ما يلقى الضحكة لازم يصنعها. اذا صنعوها صنعوا مناخ رطب وندي للنكته، وراح تشوفون الضحك ينزل عليكم مثل المطر. تريد الصدق ابو الفرح؟ صعبة، مو بسهولة واحد يقدر يضحك من كل قلبه. وانا اشوف الاحزان حاوطتني وين ما اروح. بعدين هذا الضحك واحد من اثنين، يا اما نضحك على انفسنا يا اما على احزاننا. خلدا اسال هذا ابو الفلافل بلكي يعرف بيت ام ربيعة. يابا صار لي 20 سنة ما ضايق الفلافل، وانا بالغربة كل ما اتذكر الفلافل اتذكر الوطن. ليش الوطن ما بي شيء يذكرك غير الفلافل؟ هواي اشياء، الباشا، الدولمه، الباميه. هسه اجيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اريدك تسوي لي 3 لفات دبل وداريهن. تدلل. ممكن من رخصتك بلكي شوية فلافل يا صاحبي؟ عاشت ايدك. والله هذا وين كان مضموم لي؟ شلون ورطة هاي؟ تفضل اخي، هاي الفلافل. حبيبي اشكرك. الله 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 الله. فلافل. شوف هذا ابو قلب السمكة ياكل فلافل وربطني وياه فد ربطه. يا معود ابو الغيرة، هسه وقت فلافل؟ من فلفله بعينك وبعين قسمتي جابتني عليك. ولا داير بال. سوي لي بعد زفات مقبلات ولا قطيعة. تؤمر اخي تؤمر، تدلل. ايه بديت استعيد ذكرياتي للوطن من خلال الفلافل. يا صياد السمك صد لي بنية، عجبان حضيري وانت بديوية. اسكت. هاي شبيك؟ ليش ما احكي؟ شنو صاير؟ لك السمك من يسمع صوتك يفز وينزم. هاي شنو؟ هاي شو لك بيه؟ اشو ذاك الرجال واصل صوته ذاك الصوب، اشو ما انهزم من السمك. لك بابا هذا واحد فايخ جاي يتونس، خابرني اذا صاد العقرقه. لك صدت صدت صدت. لك لا زوريه. لك يلا يلا ما يخالف ما يخالف، هسه زوريه بعدين تصير حورية وتصير سمكة هالكبرها. الله، لك رمضان ونروح لابو السمك ونودي له السمك وناخذ الحبشكلات. يم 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 يم. يا الله يا الله، اوب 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 اوب. لك هاي شلون سمكة هاي؟ ايه على مداير بال ومكوم قدامه فلافل. اخويا دا احكي وياك. I'm so sorry so sorry، ما عزمتك على لفه فلافل. تفضل خش فلافل. طيب تفضل تفضل اقول لك. اخويا انا اشتكيت لك وقلت لك جوعان، انت رابطني من الصبح لي هسه. تفضل اخي كمل اكل الفلافل بالسيارة وخلينا ندور على خريطة الطريق مال بيت أم ربيعة. يا أخي ما يصير، لازم تمالحني. please please please. أني متريق وطالع من بيتي، بس فضني قوم يلا. جاي جاي. يلا سمك، وين مكانة السمك؟ تفضل خاتون، بين عليك اكال السمك. منين عرفت؟ من الوجوه انا اعرف اكال السمك. ليش عيني؟ ليش وجهي يشبه السمك؟ لا انا مو قصدي، بس انا عندي فراسه. هاي السمكة ام الكيلو انت؟ ايه ابشر. اكال السمك البين من وقفته؟ عيني ابو عباس لا تستعجل وتشتري سمك. ليش ام عيد؟ اي مو ابشرك، ابني عيد صار يشتغل ببيع السمك. صدق؟ خوش بشارة. اي واني قررت ابيع لكل اهل المنطقة سعر الجملة. يابا خليها، ما لازم ناخذ من جيراننا عيد احسن. والله خاتون اقدر اسال السؤال؟ اي عيني اسال. والله هذا عيد مال عرفات، والله بيعرف يشتغل. عيني هذا ابني عيد اليوم طلع للشاط واخذ قواني وياه، قال الا اليوم اترسهن ترس. للشاط؟ اي للشاط، لعد هو السمك وين يصيدوه غير من الشاط؟ والله مو عيب عليك. شنو؟ والله تقطعين رزقه على مو السمك بالشاط. وانت عليش صاير عصبي؟ ها تريد تحتكر السمك بس الك؟ والله الا اخلي ابني عيد يبيع السمك بفلس ونص. شلون ناس؟ ايش فيها العالم؟ تشتري السمك بالشاط؟ لك عيد صدت عيد. اي لك اسحب اسحب. لك صدت اسحب اسحب. لك وقف وقف. لك اسحب. انعال لك هذا الشطه لا زبل. معقولة؟ رمضان هذا المي نشرب منه كلنا عيل؟ لك والله حرامات، هذا الشط الحلو يذبوا بيه زبالة. وش مال امك انطيتك قونيتين، ايش راح تخلي بيهن؟ يا الله، ايه هذا شلون سمك هذا اليوم؟ لك باع هذا صار سمكة ايش كبرها؟ خبرني اروح اساله اقول له تشغال بالشص مالك؟ تروح ساله قول له شو احنا نصيد بس قنادر النعل، شو هي نفس السنارات. دخل اقوم اساله بلكي يعطيني سر المهنة. بس باوع خلي افهمك شو تقول له. اخ بطني يا معود مروتك، اخ راح اموت. اي اخ اخ يابا بطني اخ. هاي كله من درزن الفلافل اللي اكلتهن. حتى يذكرنك بالوطن. ايه شكل. تقول لي هذا الوطن ايش جبت له وياك؟ فلافل اخ بطني بطني اخ يا معود، شوف لي مكان الله يخليك. وين اشوف لك مكان؟ اي شوف لي اي مكان يا معود، بطني راح اموت. شوية اتحمل شوية اتحمل، اصطبر اصطبر. شوف لي مكان الله يخليك. جيت هبد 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 هبد. ما عرفت هاي الفلافل بيها ميكروب؟ عتيقه؟ بايته؟ تحمل شوية. شوف لي مكان. نفس دنيا. وأن يا كروة مشنص بيها حتى أشنص بهذا أبو نفس الدنيا. شلونك عمي صياد السمك؟ ها شو تريد؟ صيد لي بنية. شنو؟ اقول لك بلا زحمة، شايف انا وهذا صديق ذاك القاعد؟ صار لنا ساعة ذابين الشص وقاعدين، ما يطلع لنا بس لو زورية لو نعال، وانت ما شاء الله نشفت شطت نشف. دا اقول اليوم الصيد مو شي من ورا عيونك. عمي شو تريد بعد؟ اشو الفلينه مالتك متروسه سمك، بلا زحمة عليك بس علمنا شلون نصيد. هذا سر المهنة اخوي. سر ايش عمي الله يخليك؟ هو شص والذبه بالمي. ما تروح الذبه شكو جاي عليه. يجوز تقرا للشوص تفسفس له هاي الحبشكلات مالتك. اي كل ما ذب الشوص قول يا حوته يا منحوته عوفي سمكنا الغالي وترسي الفلينه. والله خوش. بس عمي انا جايب قونيه مو فلينه. اي ما يهم، قول يا حوته يا منحوته خلينا نترس القونيه. تسمح لي عمي بس اشوف الحبشكلات مالتك؟ يمه يمه يمه. شنو هاي وقت اصيدك؟ روح ايدك. معقولة اذا البس شفقة وليلك هم اصيد سمك هيجي؟ والله مرخصتك. حبشكلات بالعافية عليك. هاي جنودتك وكروه ما اريد، وانت كل شوية روح دور لك على مرافق صحية، واشكرك على هاي الكروه الماسخه. قال لي روح هسه خلال ساعة راح تترس القونية مالتك ترس. لك احكي لي ايش قال لك؟ لا تظل تمتمت. قال لي أول ما تذب الشص مالك قول يا حوته يا منحوته عوفي سمجنا الغالي خل نترس القونية يوم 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 يوم. لك أنت مخبل؟ لك هذا ناصب عليك، شنو حوته شنو كوسك؟ الحوته تعوف السمك لحلقك؟ ايش بيك عصبي يا رمضان؟ هسه دخلنا نجرب، أنا بالنسبة لي راح أجرب. يا حوته يا من حوته عوفي سمكنا الغالي خل نترس القونية. يا الله يا الله ما شاء الله. ايه الله الله. لك هذا شلون صاد سمكة؟ ايه لك انا امسدت. لك يلا عيد، لك اسحب اسحب، لك سمكة كبيرة، لك اسحب يلا عيد. اخ هاي زورية، زورية والله مو بشر زورية. هاي ايش طلعت؟ كلها زوري. يا الله اليوم الصيد بس هذا، خلى انطي مني السمكات الصغار الهذوله، خطية اليوم ما صايدين. تعال يا ولد. ها عمو وياي؟ تعال عمي تعال. رمضان هذا يصح لي اروح له؟ روح روح، بلكي الله يعطيك سمكة سمكتين. اجدم منه؟ لا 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 لا، لك انا عيد ابو نفس الابيه، المنطقة كلها تعرفني، اجدم من هذا. يدروح، لك شو ودي البياع؟ شو ودي لامي؟ اي اروح بس لا تصيح. ها عمي صحتني؟ ايه صحتك عمي. شنو غنيت لي سمك؟ لا غنيت له ويا حوته يا منحوته وكلهم طقطقت عليه وما فاد وياه ولا سمكة. صدق؟ إيه ولا سمكة. شوف عمي اكو مثل يقول انط الخبز الخباسته، انتم الظاهر غشمه على الشط، اول مرة جايين، اخذ ذني السمكات الصغار نروح لهيلتك. لك رمضان جيب القوليه وتعال. اي مولاي حمود شو اسوي لك انا؟ والله حرتني. تقول ان هالبت الله وصمخ يم هذا المصلح ورضى علي. عمه محمود مزاجي وما عنده قابلية لاي شيء، والشغله يملها بالعجل. والله يا يما حكيك كله صدق، هالوليد هذا شلع قلبي، لا فلح بدراسة، لا فلح لا بشغله بعمله منا. هسه انا قابل اريد انه لي، اريد هو يصير براسه خير ويصير صاحب مصلحة. مرحبا. هلا يما هلا. اهلا طارق. اقول لك يما صب لك غدي. لا يما شكرا. ما اجى ابويا؟ لا والله يما ما اجى الحس. هسه ما يقعد بالبيت ويرتاح، هسه مال شغل. شبيدي عليه يما، هو المشلوع قلب مشلوع قلب كل دهره، عمت عيني عليه، ضيم التاكسي وضيم القطار والدور حتى يجي يريد يرتاح لسويعه، الوادم كل ساعة وداق الباب عليه حتى يبزهم برا. هاي هاي شلون سماته؟ اقول ما صدنا سمك لان تطول لحقتنا، لك هذا حمود. دعوفه شو النمونه، يلا امشي خل نروح امشي. اقول لك اخاف يسالونه، قول السمك مهاجر. لا ماخذ لجوء حيواني. بس ما يخالف، تدري رمضان انا كلش احب هذا السمك الصغار اذاويه التمن الاحمر. يوم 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 يوم. لك تمشي يا ويل، بياع السمك ايش راح تقول له؟ ما بيها شيء، التجارة ربح وخسارة، يوم كر يوم فر. شلون بالكر؟ تخبل. يلا تفضل. يا صياد السمك صدني بنيه. عف الموال عليه يا مان. امشي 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 غني هناك يا ابو السمك. ويا حوته يا من حوته. امشي خلي السمك عندنا. هلا انا قلت كل تاخيره وراها خيره. هلا بكم. ايه شكو بيها؟ احكي انت احكي. لا احكي انت. هاي ايش بيكم؟ ايش بيكم عيوني؟ شنو القصة؟ سمك وينه؟ ما اقول له انت قل له. لا انت ما تقول له انا اقول له. اذا انت ما تقول له انا ما اقول له. يعني شلون ضرب السمك قدام الرجال؟ شو يقول؟ ما تحجون؟ عمي السمك الكبار فار من الشط. فار؟ وين فار؟ طالبين مواليده وفار من الشط. لك عرفتكم من البداية مو كل سمك، اليوم اشوي على داركم بصل، دقيقة اكون. افلت الهزيمة نصف المرجله، يلا وراي. روح رمضان. وين صاروا؟ هل بينوا؟ يما الحمد لله والشكر. يما جوي جوي الحمد لله والشكر. اقول لك شو نقول لامك؟ نقولها الشط نافش. شنو؟ ما بي مي. ما صدق. ليش؟ شنو ليش؟ ما صدق. لقيتها. نقولها ابو السمك اخذ كل السمك الكبار وانطانا بس الصغار. قر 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 قر. ليش احبك؟ لانه انت ذكي. ما راح تقول لك وين الفلوس؟ ايه. يلا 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 يما عيد، وين صرتم وكتلني الجوع يا ابني؟ يلا عيودي. هاولكم ايش بيكم؟ خالة ما انا فهمت، انا فهمت. عفوا. عيودي زورية وثلاث قواني. شكو بيها خالة، خليها بحوض السمك 6 شهور تصير تمساح.